إذا أنت أكرمت الكريم ملكته، وإذا أكرمت اللئيم تمرد. هذو صفات بعض الناس، الله يحفظ ويستر. انت بالمغرف لفمهم وهم بالعود لعينيك. كاين ناس تعطيهم كل شيء، تعطيهم قلبك، تعطيهم روحك، تعطيهم عينيك، و à la fin تلقاهم يتلاعبوا بيك، تلقاهم يستغلوا فيك. وكاين ناس en parallèle حاجة ما داوهاش من عندك، حبه حلوة ما عطيتها لهمش، يقرعوا منك تبسيمه ولا كلمة زينه. تقول لهم اعطوني عينيكم، يعطوهم لكم. علاش؟ parce que هادو يبغوكم من قلبهم وفي الخفاء. بصح المشكل فيكم انتوما لعماها. وديروا في بالكم باللي المحبة ماشي بالسيف، المحبة بالخاطر، المحبة ما تتشراش، المحبة شعور، المحبة احساس، المحبة يليق تكون على جهتين باش يكون الساس متين. المحبة من جهة واحدة تاعت وقت، المحبة من جهة واحدة ماشي حب، عذاب. ونزيدك حاجه، اللي تخلي العلاقة ما بين deux personnes تدهور هي الاهمال، اللامبالاه. واحد ماد à fond والاخر même pas 1%. alors غير ما تضيعش وقتك مع انسان انت تجري موراه هو هارب منك، على خاطرش انت الخاسر. اسمع مني، اللي يبغيك يقلعها من روحه ويزيدها فيك. اللي يبغيك بصح والله ما تهمه فرحته كما تهمه فرحتك انت. اللي يبغيك يدير l'impossible باش يولي possible على جالك. هادو الناس c'est vrai قلال، بصح كاينين. اللي تعرف تختار وقادر تختار ال faux كما قادر تختار الصح. ونوصيك، attention، حرز تذل روحك، حرز طيح بروحك، ما تعفش على كرامتك وما تخلي حتى واحد يعفس لك عليها. كونك انسان عندك principe، كونك انسان عندك قرار، وما تخلي حتى واحد يقرر في بلاصتك. ونزيد نخبرك، الا تقدرت وصلت لك صافي، الغلطة فيك انت، الغلطة فيك انت اللي تخمم في واحد ما يخممش فيك، الغلطة فيك انت اللي تهتم بواحد وهو ماشي لاهي فيك، الغلطة فيك انت اللي تحوس ترضيه وهو ما جايب لك خبر، الغلطة فيك انت اللي تحوس دير le maximum باش تزيد attirer وتعجبه وهو ما يعجبه عجب. واه، الغلطة فيك انت اللي ما عرفتش قيمة روحك، كيفاش بغيته هو يعرف قيمتك؟ كما يقول لك المثل، قيم روحك يقيموك الناس. هذا ضعف البنادم، على خاطرش يهدر من قلبه، يبغي من قلبه، وما يعرفش ينافق وما يعرفش يخادع. والمشكل c'est que كاين ناس هذا ما يقارعوا، هذا ما يبغوا، يبغوا يطيحوا في واحد ضعيف، في واحد عنده point faible. علاش؟ باش يستغلوه. في عوض ما يبادلوه الحب و les sentiments صادقين، لا، حوسوا يضروه، يعذبوه، يبكوه ويزيدوا يدلوه. alors ما تخليش روحك توصل موصل وين تندل، وين تولي كي ال drogué، على خاطرش كاين ناس يتلدوا من تتعذب انت وتبان لهم مروقيه وقفوزيه. يليق تبين ال contraire باللي هذا غير passage à vide. ناس بكري قال لك، يقول لك لا تلبس حاجة ماشي قدك، وإلا على جال حاجة ما تستاهلش تندب خدك، ولا تامن بالساهل اللي يقول لك نحبك. وانت الا شفت باللي هذاك الانسان وهذاك الحبيب اللي كان يبغيك وكان يعزك وما كانش يصبر بلا بيك وكان يحوس عليك وكاع الوقت يسقسي عليك، تبدل عليك، دير في بالك باللي قلبه من جهتك بدا يبرد، قلبه من جهتك بدا يموت. على خاطرش كاينه حاجة اسمها اهمال، والاهمال هذا هو preuve باللي ما كانش احساس. حل ودنك مليح واسمعني مليح. trois points ما تضيعش وقتك فيهم. واحد، تقعد تقارع في واحد راح وانت على بالك باللي ما يوليش، تيعت وقت. زوج، ما تربطش حياتك باشخاص، لا، ربط حياتك باهداف. ثلاثة، ما تحاولش ترضي الناس عليك، parce que والله العلي العظيم الا كاين ناس مهما sacrifiيت على جالهم ما يقدروش قيمتك. كما قال لك، رضا الناس غاية لا تدرك. ونوصيك، قدرك ديرة كيما الدواء، ما تخليش في متناول الأطفال اللي ما يعرفوش قيمته. واللي بغى يروح يروح، الباب راه محلول. كما قال لك، ما غادي نموتوا على جاله، ما غادي تخرج الروح ونروحوا ونولوا. كما قال لك، اللي يبغيك يبغيك بخنونتك، ولا راني غلط؟